s'il te plaît. يا انا معك. جلس لي وقفتك وابتسم لي وافتح تمك. très bien. طيب بترجع بتوقف هون، مو المعروف، ما عليه تفسير. ايه وقف بس طلع فيهم. ايه ضحك، عمل لي مي هيك. انا بدي مي مضبوبه، مضبوبه، المي مضبوبه، الآ قد ما تعرضوها ما بترجع لورا. اذا المي مفتوحة بصفي الآ ورا ورا، ما بتعود، صعب كثير تجي لها. صروا تنجبروا تسكروا تتجيبوا الآ. شو بصير بس تسكروا؟ بتقشط على الزلعيم. voilà. Regarde. حتحكم في راسي معك جواد. برافو. وهون مي مش هيك والآ هيك. مي مي آ مي آ. هول بيضلوا عاليين. يلا. بس بدك ترجع لي اسم الله على طولك. يلا. بذكرك. بدي اضحك ليك وافتح تمي وبين لك الرنه. حافظهم حافظهم. افتح لك داينتي، اخر وحده مهمة. بدك تشغل داينتك. مين؟ افتح. يا الله معك. هلا اخذ tu as dépensé de l'énergie منه. الحمد لله. الله يحفظك. يلا انا معك. دايما بنبلش ب exercice اصغر exercice ممكن تا هالصوت شوي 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 ياخذ محله. يلا. عم بفتح منيح ولا بد بدي؟ très bien، بس ما تكون منيحة أنا بقول لك بنعيدها. OK. نعم. تفضل. ولو أنا نسيم كبيتي، نسيم نسيم كبيتي حد please بس تعبي لي فيها مي. زعل. ميرسي. ما عندك المشكلة آخ يلا. يلا. OK. مي ها ها موجودة. يلا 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 ابني يلا. في عندي غيرك ابني. sorry sorry. مي ها ها ها. هلا صفا راحت ال concentration. بس كان بدي طلعه على الدو، طلع على ال si bécard اليوم. خلص OK OK خلص. OK OK حاضحك مع فتح التم. OK خلص بس OK. اوعى ترخي. صوبي انا. can do it. مي ها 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 هي هي. بعد بدي وحده. OK. مي ها ها. stop stop. شو هالآ؟ أول وحدة آ. إيه. مي ها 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 هي هي. طلع على الدو، عنده دو dièse وعنده ري. روح الله معك. الله معك، اطلعي بنتي اطلعي، ما تخافي ما تخافي. هايدي انتبهي كثير لأنه جاي دورك. عم تسكري دغري للإيد. كمان مرة. القاتلة. يلا sinon ما بيكبر الصوت. خليكي بالتعريضة. très bien، شفت فتحة كيف؟ يلا c'est ma belle. هلا هات تمك اسم الله. كمان؟ مي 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 مي. نزل تمي كله لتحت. إيه. شفنا جمال الصوت وهيدا بدي تعطينا من يوم ورايح، بدك هيك تبهرينا، شو بيقولوا؟ تفاجئينا. تفاجئينا، تفاجئينا، بدي شيء هلا شيء wow، يعني بدك تعطي، بدنا نشتغل على النوتات العالية، لأنه أنت عم تغني على طول على طول بال يلي أنت بتعرفيه هالقد، أنت بعد عندك هالقد. okay دينا؟ okay. يلا دينا. بتعرف رجع اقعد على الكرسي بين البنتين، ايه الله معك. احسن؟ اه ما يبقاش في وشي احسن. يلا. بدي شغلة صغيرة بس، بدي اسمع تدي عم تنزل، عم تنزل، عم ترخي شوي. ما هي لانه بعد ما عندها القوة تمسك تمها. هيدا الشغل، كل انسان عنده défaut مطرح، هي c'est son seul défaut، هيدا ال défaut تبعه، défaut يعني الغلط عندك.